درنا بي او في عجبكم لي زامي. السلام عليكم، مرحبا بكم في درايف ويتساد. اليوم فيديو جديد، جوج طوموبيلات ماشي وحده، دو كونكورونت. ميني جون كوبر ووركس ديال 2020 و ابارت كومبيتيسيون ديال 2020 تاهي الا عقلتو. ديجا درنا فيديو عليها تلقاوها في لا ديسكريبسيون. الوغ هاد جوج طوموبيلات علاش بغيت نجيبهم في هاد لا فيديو؟ حيتاش كونكورونت، بجوج سبورتيف، بجوج ديال المدينه، بجوج براتيك. القدام ديال هاد لا ميني كوبر اغريسيف بزاف و سبورتيف. جون كوبر ووركس هو لو بريباراتور ديال ميني. هاد الطوموبيله عندها الموتور مجهد على لا ميني كوبر اس، فيه 231 شوفو. بارشوك جون كوبر ووركس. الوغ هنايا فيه لي زونطري دير. الوغ لي زونطري دير ديال اليمين محلولين وديال اليسار مسدودين. هاد لا غري زوينه افيك لي ديتاي حمرين ديال جون كوبر ووركس، لو لوغو جون كوبر ووركس. اي هاد لي بوند انا كيعجبوني بزاف، هاد لي بوند تما اون اوبسيون روج اي نوار. اي هاد لي فو فول ليد، الوغ فو دو جور هنايا، اي كيشعل حتى السينيال داير. طوموبيله بالليل كتبان تبارك الله واعره بزاف. لو موتور ديال هاد لا جون كوبر ووركس 4 سيلندر 2 لتر، فيه 231 شوفو، 320 نيوتن متر دو كوبل. شوفوا شحال ستيلي ملي كيتحل، كيبقاو هاد لي سورتي محلولين. اي هاد لونطري دير حتى هي فيك في الجنب. اول حاجه كيبان لنا سي كو الطوموبيله هابطه. لي جونط 18 بوس زوينين بزاف. الوغ هاد لي جونط كحلين هاك لي زيتريي حمرين. الوغ لي جونط واعرين. حاجه وحده اللي خايبه سي كو خارجين، الا شفتوا يبانوا لكم خارجين، اي ساهله يتضربوا في مع لي تروطوار بحال هاد الضربات هادو. لي ديتاي ديال جون كوبر وورك. لو طوا بالكحل هنايا ان دوبل طوفرون، تشوفوا كيفاش كبير بزاف. الا حطوا هاد لا بوند كاينه في الطوموبيله كامله. اللور ديال الطوموبيل الوغ كيتبان لنا شويه لا كومبيتيسيون. قولوا لي نتوما الا كنتو خصكم تختاروا ما بين هادي ولا هادي، اين وحده كتعجبكم اكثر؟ واش لا جون كوبر ووركس ولا لا بارت 595 كومبيتيسيون؟ الوغ اول حاجه كيبان لنا في هاد اللور ديال لا جون كوبر ووركس وهي هاد لا لين سنترال دو سورتي ديشابمون الوسط كيديروا صداع واعر بزاف. هاد لو بارشوك جون كوبر ووركس الوغ فيه 4 ديال لي سورتي دير ولكن كاملين مسدودين. هاد لي فو ديال لا فاز 2 يونيون جاك داروهم ميني رابيل الانجليز، حيت هاد الطوموبيله انجليزيه واخا شراتها بي ام دبليو، حيت ميني ابارتيان لو جروب بي ام دبليو. الوغ هنايا لو لوغو ميني. اي هاد لو سبويلر مانيفيك ايروديناميك، فيه جوج فتحات هنايا. دابا غندوزو لداخل ديال الطوموبيل. هنا فين الطوموبيله مبدله بزاف على هاد لابارت كيلاس. لا كاليتي لا فينيسيون قريبه ديال بي ام دبليو. الوغ هاد لي سياج كوير نوار باينين كونفورتابل. الوغ هاد لي سياج اون اوبسيون، نورمالمون كتكون سياج باكي. يشوفوا هاد لي بتي ديتاي هنايا ديال لانجلتير. هنايا لو لوغو ميني. الوغ هنايا عندنا لي سوي دو بورت جون كوبر ووركس، هاك هاد لي ديتاي ريسينغ. اي في الباب عندنا بيانو بلاك، شويه ديال لي بلاستيك ولكن لي بلاستيك دو كاليتي ما قاصحينش. هاد لا بواني انتيغري فيها باش كتحل وتسد. الانتيريور ديال هاد لا جون كوبر ووركس تبارك الله زوين، كلاس سامبل كوير نوار. شوفوا هاد لو دوبل توفرون شحال كبير في طوموبيله صغيره. هاد لي بتي ديتاي ديال لانجلتير انا كيعجبوني هاد لي ديتاي. هنايا هذا رابيل على لو سبور اوتوموبيل بحال داك لو درابو ديال السباق ديال الطوموبيلات. يشوفوا هنا غير كتبرك على لو بوطون ستارت، لافيشاج تيتوت كيطلع، فيها لي تكنولوجي بزاف. اي هاد لو فولون الوغ فولون ملتي فونكسيون اون كوير، فيه لي سوربيكور حمرين. هنا لو لوغو جون كوبر ووركس، لو لوغو ميني. هاهي لا بتيت ابارت. هنا لو كونتور ديال الطوموبيل، الوغ الطوموبيله كتمشي حتى 260 كيلومتر، لي باليت او فولون. هنا لو سيستيم ملتي ميديا ديال هاد الطوموبيل كتقدر تحكم به بهاد لا بتيت موليت. الوغ هنا عندنا ريغلاج ديال الطوموبيل، لا راديو، تليفون، بلوتوث، كلشي ولي زوبسيون اللي فيها الطوموبيله كاملين. بيزون اوتوماتيك. هنا فاش كتشعل الطوموبيل الوغ غير كي كتبدا تكلينيوتي بالحمر صافي دير الطوموبيله راه صافي واجده. هنا عندنا اون بواط اوتوماتيك زد اف فيها 8 رابور زوينه. هاد لابارتي الا شفتوا بزاف د الحوايج هنايا دايرين. هادي دايره بحال هكا، هنا داير، هنا داير، هنا داير. لي ديتاي كاملين ديال الطوموبيله دايرين. دابا غنديماريو. ستوب دوزو لابارت
La barre compétition fait Lynn Monza. مرحبا بكم في هاد لا جون كوبر ووركس ديال 2020. الوغ اول حاجه كتحس بها ملي كتطلع على الطوموبيل سي كو الطوموبيله كونفورتابل بزاف. هاد لو فولون خفيف، لي سياج تري كونفورتابل، جلسه زوينه، كتحس بلا كاليتي كلشي بيان فيني، لا كاليتي ديال بي ام دبليو ديال لي زالمون. هادي هي الحاجه اللي ما كايناش في لابارت كتكون اكستريم، لي سياج باكي سي با تري كونفورتابل. اي ما نطولوش، غنديرو مود سبور. واو الطوموبيله شحال كطير صغيوره. الوغ 4 سيلندر 2 لتر 231 شيفو. الوغ لا بارت اللور 0 à 100 كديرو في 6.1 سكوند. الطوموبيله فيها 1180 كيلو، ثقيله 180 كيلو على لا بارت ديبار اريتي. كتجبد بزاف. كتسدو هاد لو طوفرون، الطوموبيله فريمون كتحس بها كطير. سي تراكسيون كتكسيري بالرويد القدام. الحاجه الزوينه في هاد لا جون كوبر ووركس هاد لا بواط اوتوماتيك زد اف 8 رابور. لا بواط واعره، كتعرف امتى دوز لي رابور، ما كتحسش بلو رابور امتى كيدوز. نجربوا لاكسيليراسيون بلي باليت ديال هاد لا بواط 8 رابور. الطوموبيله فريمون زوينه. هادي فيها كيف قلت لكم 3 مود دو كوندويت. كاين جرين، الوغ جرين هي فين الطوموبيله ما كتكونسومي والو، سي فير داكشي بزعما لا بروتيكسيون ديال لونفيرونمون وداكشي. كاين لو مود ميد، لو مود ميد هو نورمال فين كلشي كيكون ايكيليبري، لو فولون خفيف، لو موتور كيكون شويه كيجبد ماشي بزاف. كاين لو مود سبور، لو مود سبور هو فين الطوموبيله كتولي بحال ان كارتينغ. الوغ هنا كيبان لكم هاد لو فولون شحال زوين. لا الا بان لكم l'affichage qui attaque les chevaux ديال الطوموبيل et le couple. غنديرو la boîte en sport. كتزلق. et le freinage. الطوموبيله كتفراني مزيان. عرفتي ملي كتكسيري كدوز لو رابور اون مود سبور، واحد الدفعه هانتوما تحسوا بها دابا. mode confort, la boîte كدوز بوحدها، لي رابور كيدوزو دغيا، لو فولون خفيف، لاكسيليراتور خفيف، الفران خفيف، كلشي. طوموبيله كتولي براتيك ديال المدينه. شوفوا هاد الدودان شحال كبير، فوالا بشويه. طوموبيله زوينه بوغ لا فيل، طوموبيله تري كلاس. لا بارت هي طوموبيله تري بيل فواتور، كتعجب الناس بزاف. اي سي هاد جوج طوموبيلات سي دي فواتور دو باسيوني، واحد الطوموبيلات اللي ما كتحتاجش لا فيتيس بزاف باش تحس بدي سونساسيون.
هادشي سي ان كارتينغ، طوموبيله غير كدير سبور مانيابل بزاف. لا كونسوماسيون موين هنايا عاطين 12 لتر 100، 12 لتر 100 شويه كثيره. الوغ الا كان خصنا نقارنوا ما بين هاد لا جون كوبر ووركس و لا بارت بلوز اكستريم، قاصحه ريجيد، فيها لا بواط سينجل كلاتش غير ان سول امبرياج، كتحس بلي زاكو. هادي نو، هادي بلو كونفورتابل، هاديك تقدر تستعملها كل نهار في لا فيل، ما كتحسش بالدودان، راه غير الدودان ترونكيل. الوغ كو في لا بارت تري ريجيد، سورتو بلي سياج سابلت اللي فيها، هادي فيها دي سياج كونفور اون اوبسيون. الوغ هادي فيها لي تكنولوجي، كاين لافيشاج تيتوت، كاين لو ريغولاتور دو فيتيز. خصكم تعرفوا ان لا بارت ما فيهاش ريغولاتور، هادي ملي عرفتها راه بغيت تسطا. او الطوموبيله ما فيهاش ريغولاتور دو فيتيز في شكل. اي حاجه وحده مبدله هو الثمن. الوغ هادي الثمن ديالها جديده 500,000 درهم، 50 مليون جون كوبر ووركس دبليو. لا كومبيتيسيون الثمن ديالها 30 مليون، دونك هادي طالعه شويه في الثمن، مي بجوج مقاربين بزاف. واخا هادي فيها 230، الاخرى فيها غير 180 شوفو. الا كنتو خصكم تختاروا ما بين هاد لا جون كوبر ووركس اي لا كومبيتيسيون، شنو تختاروا؟ اي جيسبر تكون عجباتكم هاد لا فيديو. خليو ليا لي كومونتير ديالكم، اللي عجبكم اللي ما عجبكمش. ما تنساوش تابوناو في انستغرام، تابوناو لهاد لاشين. نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.